السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة دبري ووفري مع شيماء. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. جايلكم النهاردة بفكرة حلوة قوي قوي لعمل الكيك اليومي بتاعنا المعتاد. هيطلعوا معاكي زي ما انت شايفة كده زي الكيك الاسفنجي بالظبط، قد ايه عامل زي السفنج بالظبط. بفكرة واحدة بس هتعمليها، هتغيري بس يعني حاجة بسيطة كده في عمايلك للكيكة، هتقلب الموازين خالص وهتعملها معاكي بالطريقة دي. قد ايه هشة وجميلة جدا زي الكيك الاسفنجي بالظبط زي ما انتم شايفين. يلا بينا ندخل على الفيديو عشان نعرف الطريقة والمقادير. بس قبل ما ندخل على الفيديو حابة اطلب منكم تعملوا لايك وشير واشتراك للقناة. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام ونبدأ في الوصفة بتاعتنا. اول حاجة معايا كده في بولة هحط بيضتين بدرجة حرارة المطبخ، واحط عليهم كمان نقطتين من الفانيليا، وكمان معايا كوباية من السكر. وهبدأ دلوقتي هنا اخلط بقى البيض مع السكر مع الفانيليا كويس قوي. هنا انا استخدمت مضرب يدوي عادي، ما استخدمتش بقى لا خلاط ولا عجان ولا مضرب كهرباء ولا حاجة، يعني هتعمليها بسرعة بسرعة كده على السريع. هتبداي بقى اخلطي كويس قوي السكر مع البيض لحد ما لون البيض معاكي يبقى لونه فاتح وابيض، وفي نفس الوقت السكر اللي انت حطاه يبدا يدوب. حطيت بعد كده رشه من الملح ومعلقه كبيره من الخل، وكمان بدات اقلب تاني الملح والخل مع المكونات الاولانيه. كل حاجه تحطيها قلبيها، ودايما بقول لكم المعلومه دي، كل حاجه او كل اضافه تحطيها قلبي كويس. هتلاقي ان السكر اللي انت حطاه ده بدا يدوب معاكي في الاخر خالص. بعد كده هنبدأ بقى نحط معلقة كبيرة من النشا، ونشا هنا دوره حلو جدا في الكيك ان هو بيخليها هشة جميلة جدا جدا. معلقة واحدة بس. بعد كده هنبدأ في اضافة الدقيق، والدقيق هنا كان كميته حوالي كوبايتين من الدقيق. هنحط كوبايتين من الدقيق، وطبعا انتوا عارفين ان انا بحب انخل دايما الدقيق في قلب الكيك علشان خاطر ما يبقاش فيه تكتلات او حاجة. بعد ما خلاص نخلنا دي كده هنبدأ بقى نحط كمان كيس كامل من البيكنج باودر اللي هو 16 جرام. هبدأ احطه، وبرضه بحب انخل البيكنج باودر علشان خاطر برضه مبقاش فيه تكتلات تضايقني في الكيكة. بعد ما خلصنا خلاص كده المكونات الجافة، هنبدأ بقى نخلط المكونات الجافة دي مع المكونات الأولانية. طبعا وانتي بتخلطي هتحسي ان الخليط تقيل جدا جدا معاكي، لان احنا لسه ما حطيناش لا حليب ولا زيت. فهنبدأ دلوقتي نخلط على قد ما نقدر كده لحد ما نضيع معالم الدقيق خالص، والعجينة او الكيك الخليط بتاع الكيك بيبقى تقيل جدا جدا زي ما انتم شايفين كده. ما تقلقيش، سيبيه بقى دلوقتي على جنب ونشوف هنعمل الخطوة اللي جاية عبارة عن ايه. عبارة عن ان انا هجيب كوباية من الحليب واحطها كده في كسرولة على النار، وابدأ اسخنه لحد ما يبدأ يغلي معايا. اول ما يبدأ يغلي واحسه خلاص انه هيفور، اروح جاية مهدية النار او موطية النار، وبعد كده هروح جاية نازلة بنص كوباية من الزيت على الحليب. تخيلوا بقى ان الحركة دي بتعمل في الكيكة بجد شغل عالي جدا، بتخلي الكيكة تروح في حتة تانية خالص. يعني احنا دلوقتي لما نحط الزيت على الحليب وهو سخن كده، ونسخنهم بقى هما الاتنين مع بعض كده بعد كده. يعني انا دلوقتي خلاص انا حطيت الحليب حطيت الزيت على الحليب، والحليب كان بيغلي. بعد كده هنعلي النار تاني علشان خاطر الاتنين يغلوا مع بعض بقى دلوقتي، ياخد غلوة كده. وبعد ما يغلي هروح جاية واخداه مباشرة كده وهو سخن على طول على الكيكة بتاعتنا. شايفين هو كده بدأ يغلي خلاص. هنبدأ بقى دلوقتي ناخد الخليط ده اللي هو عبارة عن كوباية من الحليب ونص كوباية من الزيت وهو سخن جدا. هروح جاية حطاه على الكيكة بتاعتي. ما تقلقيش بقى خالص من الحركة دي، لان في كتير هيسألوني في التعليقات طب احنا حاطين بيض، ده البيض ممكن يستوي. ما تخافيش خالص، لا استوى ولا حاجة. طب انا البيكنج باودر المفعول بتاعه هيروح ومش هيشتغل معايا لان انا حطيت له حاجه سخنه برضو. ما تقلقيش، مفيش اي حاجه من الكلام ده هتحصل معاكي خالص. فاعمليها بمنتهى الامان وعلى ضمانتي، وان شاء الله تطلع معاكي زي الفل. وزي ما انتم شايفين قدامكم انا بعمل معاكم كل حاجه واحده واحده. ابداي كده اخلطيها وسيسيها واحده واحده لحد ما تبدا تفك معاكي، لانها كانت العجينه ناشفه جدا. بعد كده الخليط بتاع الكيك هيبدا يرجع للقوام بتاعه العادي المعتاد. تمام كده خلاص، احنا بعد ما قلبناه ده القوام بتاع الكيك حلو جدا جدا. بعد كده هجيب صينية مقاس 26. انا بطنتها بالزبدة او السمنة وبدرتها كده بشوية من الدقيق عشان ما تلزقش معايا الكيكة، لاني هقلبها. وهبدأ اصب فيها الخليط بتاع الكيك بتاعي كده بالطريقة دي.
وهنبدأ كمان ندخلها الفرن، طبعا يكون سخن من قبل كده على درجة حرارة 180، وهنشغل من تحت بس. لو عندك مروحة ممكن تشغلي تحت مع مروحة. اللي فوق بقى او الشواية دي بتشتغل في اخر دقيقة بس، لما تكوني عايزة تاخدي لون وتتأكدي كمان ان الكيكة خلاص استوت وبقت تمام، بتشغلي الشواية اخر دقيقة عشان تديكي لون احمر من فوق كده او لون ذهبي من فوق. بعد كده خلاص احنا طلعناها من الفرن، قعدت حوالي نص ساعة في الفرن. هبدأ بقى دلوقتي بخلة كده اختبرها واشوفها هل استوت ولا لا. لقيتها استوت وتمام. هنبدأ بقى دلوقتي نقلبها، وشايفين اتقلبت معايا بمنتهى السهولة لاني كنت مبطنة الصينية اصلا كويس جدا. هنبدأ بقى دلوقتي نقطعها ونشوف شكلها من جوه عامل ازاي. قد ايه يا جماعة هشة وطرية، وزي ما انتم شايفين لونها كمان فاتح من جوه، للي بيشتكي ان دايما الكيكة بتطلع معاها غامقة. ادي الكيكة، شايفين بقى شكلها عامل ازاي، حلو قوي. شايفين عاملة زي السفنجة ازاي، كل ما اضغط عليها بترجع تاني، معنى كده ان هي خفيفة قوي. ده كده شكلها. يا رب تعجبكم باذن الله وتجربوا الفكره دي. بس كده يا حبايبي، لو عجبكم الفيديو النهارده اوعوا تنسوني بقى في لايك وشير واشتراك للقناه، واوعوا تنسوا تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي.